عندكم الشيعة غيره، عندكم انسانيه؟ ماكو انسانيه. كنتم تقولون امه محمد، احنا تقولون احنا امه محمد. محمد، اللهم صل على محمد وال محمد، يا علي بن ابي طالب. شو غير تقولون انتم احنا امه محمد؟ غير يقول شيعة علي، شو وين شيعة علي؟ وين الاسلام؟ وين امه محمد؟ غير امه محمد شيعة علي بن ابي طالب، اللهم صل على محمد وال محمد، يا علي بن ابي طالب. غير عندكم غير بروسكم، غير ناموس بروسكم، ولكم انا ما متزوج، ولكم زوجوني اهل العمايم، زوجوني الاوقاف، زوجوني الحوزات، ولكم ما متزوج زوجوني. شو غير تقول احنا عندنا عمل خيري؟ شو العمل الخيري؟ غير تقول احنا اهل العمايم نخاف الله، اهل العمايم تخافون الله، والشيعة تخافون الله، امة محمد وشيعة علي تخافون الله، زوجوني. هذا رجال بعد ما متزوج وزوجوني. غير تقول احنا نخاف الله، غير تقول الاسلام، غير تقول احنا شيعة علي بن ابي طالب، غير تقول احنا غيره بينا شيعة علي بن ابي طالب. ولا غيرتكم؟ كل غيره ما بروسكم شيعة علي بن ابي طالب، لو عندكم غيره وبروسكم غيره تساعدوني وتزوجوني. لا تخافون الله، عندكم خوف الله انتم اهل العمايم والاوقاف والحوزات والعمايم والدولة. زوجها الشباب هاي زوجوها، زوج الشباب، الشباب، شبع الفقير، شبع الجوعان، زوج الما متزوج، تسلو العريان، غير هذا محمد، غير هذا الاسلام، انتم خارجين من الاسلام كله. كذاب بس تصلون كذب وتصومون كذب. ولكم لا تزكون، لا تخمسون، لا تزوجون، لا تنوع على الفقراء، لا تنوع على الايتام. بس كل اسمكم امة محمد، بس كل اسمكم شيعة علي بن ابي طالب. وين ناموسكم؟ وين غيرتكم؟ غير زوجون الفقراء، غير تسجون الفقراء، تسجون العريان، تدنون على الايتام للفقراء، تنفقون في سبيل الله، تزكون، تخمسون، تعطون الفقير، تساعدون الفقير. صويلح كل رحمه ما عندكم شيعة علي بن ابي طالب والله العظيم. يردون منك هوسه. هم يلا تروحون الجهاد الجهاد وتخلون الفلوس مالت الفقراء والايتام بالصناديق وسحل المجاهدين. غير الفلوس اللي تسحل المجاهدين، غير تزكون من عندها هاي الصناديق. هاي الفلوس اللي بالصناديق تسحل المجاهدين. كان ما شبعوا المجاهدين من هاي المليارات اللي ياكلون بيها. الفقير ما له حق بهاي الصناديق، اليتيم ما له حق. مثلا شبعون الفقير، تسلون الفقير، شبعون الجوعان، اليتيم، العابر السبيل، الفقير، اليتيم، شبعون لكم جوعان، زوجكم عريان، زوجكم فقير، زوجكم فقير. تروحون على مالت الله، تخافون الله، ولا هو الله، بالشمس بالبيت تعرفون الله. صويلح يردون منك هوسه. صويلح يردون من عندك هوسه. هوسه يردون عندك. هاي الخاين بيننا وبينه مش امريكا، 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 الخاين بيننا وبينه مش امريكا. والله كلكم احزاب، كلكم احزاب وحراميه وهتليه وسرسريه. ما تخافون الله، ما تعرفون الله بشمس بالبيت، الله غاسلكم ويوقفه، كلكم كذاب بالمصلين. فويل للمصلين عن صلاتهم ساهون ويمنعون الماعون. ما ايامكم الا عدد، ما ايامكم الا فند، والله ما تمحون وحينا ولا تميتون امرنا يوم ينادي المنادي باسم المهدي. يا ويلكم اهل العمايم من المهدي، اول ما يطلع المهدي يذبح له 3000 العمامة. اقول لك يردون عندك هوسه، ابقى يردون عندك هوسه. بعد هوسات، عندك هوس؟ لا لا ايش عندك؟ لا عوفك هسه، ما لك علاقة، نشوفها بعدين، ما عليك. الك يا ابو ذيب ثار الجيلات. اسمع اسمع ذيب صالح، الك يا ابو ذيب ثار الجيلات. سولف ما عليك، ما عليك، حتى روح الحمزة. قل لك هوسك وتهوس ابو ذيب. نتونس بالحمزه بالمهدي. ها يراد يا سادتنا الكرماء والخير والجاويد، يراد يوم نزور بالحمزه، نزور بالمهدي، هاي وجوهكم وهاي لهو وسخمهم للطبع. ولكم زوروا. خرب فلوسكم التجار، خرب فلوسكم التجار. ولكم زوج الفقير، شبع الفقير، شبع العريان، شبع الجوعان. ولكم شو احنا مو اخوه بالاسلام؟ كان تقول احنا شيعة علي بن ابي طالب. غير الشيعي يساعد الشيعي، الشيعي يرحم الشيعي، وين الرحمة؟ اشو انتم الشيعة طلعت نقمة مو رحمة. بس يلا تاخذون مليارات تاكلون فيها اموال الفقراء والايتام. باكر عقب اياكم رمضان يصلون ويصومون، غير زوجون الفقير، غير ساعدون الفقير، ترحمون الفقير، ترحمون اليتيم. شتم احسن من علي بن ابي طالب؟ برم لكم علي بن ابي طالب يا الشيعة، والله برم لكم علي بن ابي طالب. عشان ما تخافون الله. تقول احنا شيعة علي بن ابي طالب، انتم ولا شيعة علي بن ابي طالب. انا رجال ما بزوج تزوجون تخافون الله، ما تخافون. هوسه، اخر هوسه على الكهرباء، على الانتخابات. صار الاستثمار مال العميل ناس جدعانه يبي يستلم العائلة كذا يطودوها. الانتخابات خلينا نجيب. يلا. جيب نعال، جيب نعال، جيب لك نعال. زين نعال الماهر. يلا هذا النعال، هذا النعال، هاي الصورة شنو هاي؟ هاي فكرة جديدة. على الأم وابوي ينتخب الشعب العراقي الا شق الصور يوم الانتخابات ودي الصور 100 نعال. انتخابات انتخابات انتخابات، انتخبوا مرشحكم النعال ابن بسطان بن قيطان. الله. كنا وياك يا الناعلي، كنا وياك يا الناعلي، كنا وياك يا الناعلي. الا دق الصور 100 نعال. صورة المالك دقها 100 نعال. صورة حيدر العبادي دقها 100 نعال. صورة الجعفري آية علا وجل الطرفاني حيدر العبادي. شنو هذا؟ يلا. زين ايش وقت تروح للحمزه؟ لا تبي نمشي للحمزه، نمشي للمهدي، نتونس. سيارة من نروح؟ هاي السيارات ايش كثر؟ خلينا نشوف اجر ابو امين، نأجر واحد من الجماعة منا ونمشي. اقول لك هوسه عن الكهرباء. نمشي للحمزه، نمشي للمهدي. ها. هوسه عن الكهرباء. علي أمية والسفة وحملة بدر، علي أمية والسفة وحملة بدر، من حيدر وحمزة ولهم بدر. علي أمية والسفة وحملة بدر، من حيدر وحمزة ولهم بدر، وهسه ردوا جيوش الغدر، وهسه ردوا جيوش الغدر، بن سفيان يحصل العارق وويلا على حسين وويلا على حسين. على أمية والسفة وحملة بدر، من حيدر وحمزة ولهم بدر. علي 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 علي. جيبه. لا على أمك وأبوك وزير الكهرباء، كلب ابن الكلب. ايش فيك وزير الكهرباء؟ هاي الكهرباء لا تشتغل. كهرباء لا ماي. لا على امك وابوك بالزراعة. قول لكم اريد ماي، اريد ماي مال زراعة، اريد كيمياوي. والله كيماوي. بعد تاخذ. ماي زراعة ماكو، اريد ماي زراعة، اريد كيمياوي، اريد بانيه، اريد طماطم، اريد بيضان، اريد بتيتة، نريد نزرع نعيش شبهاتكم. ولكم لا ماي لا كهرباء، ولكم لا زراعة لا بانيات لا بتيتات لا بينزانات، لا نزرع حنطة ولا نزرع شعير ولا نزرع جيت ولا نزرع شبهاتكم. زربع على بهاتكم، زربع على بحزابكم يا قواوي يا قواوي. اريد منك تقول تفتح البارات والملاهي. تفتح البارات والملاهي لو حرام. هذا الملهى مال النسوان. ليش حرام؟ جيبه. اسمع هاي السالفة جيبه. اكو واحدة من النائبه قالت كل واحد ياخذ اثنين. ضباط جيش العراقي كلكم حرامية، ضباط جيش العراقي حرامية. ولكم على صالح يا هي خيانة هيك ضباط جيش العراقي من على الوالدين. تاخذون راتب الجندي في سبيل تخلون الجندي يشرد يهرب من الجيش. قواويد. تنزلون 20 جندي كل واحد بنموذج. ويصيحون فلان هذا فلان، تنزلون يجيبونه من هذا الفصيل، يوقف هذا الفصيل. هتلية حرامية، ضباط الجنود، ضباط هتلية كلاب، تحاربون الجنود، تنزلون الجنود بنماذج. ليش يشدون ويا الجند العراق الضباط؟ هتلية سرسرية، مو جاي تنزلون الجنود بنماذج كل واحد 200,000 150,000. علينا ضباط هتلية سرسرية ويانا الدور وصالح الدور هتلية. عارفكم كلكم هتلية، هتلية ضباط الجيش العراقي. والله جاي تنزلون الجنود وجاي تهربون الجنود وجاي يشدون ويا الجنود، ما تعطونهم رواتب وتقطعون رواتب الجنود. زين يا دخل داعش للعراق. وتقطعون التعيين مال الجنود. ليش الجندي من يشتكي عند الضابط، الضابط الثاني يعاقبه ويحاسبه؟ ليش؟ ضابط ما يطب ضابط. وحتى من يجي الوزير لو يجي زائر يسأل الجنود يقولون له مقصرين تعييننا، من يشتكي الجندي عند الزائر الضباط ما شكونه، سجنون الجندي فوق ما يطالب على حقوقه. والله العظيم ليش سلسلة الضباط؟ والله ضابط ما يطلب بضابط، ضابط حرامي والثاني ضابط حرامي. سجون الجنود في سبيل تهربون الجنود. هسه بيكم حاب تعطون للمجاهدين رواتب؟ لا. تعطون للجندي العراقي راتب؟ لا. تعطون للمجاهدين راتب؟ هتلية حرامية ضباط سرسرية. تاخذون راتب الجنود تاكلون بها، ما تخافون الله الضباط؟ كم جندي هسه منزلينه من الجيش العراقي؟ نموذج على الاقل 30 جندي منزلينه نموذج، 20 جندي. حتى قبل بيام صدام حسين بجيش القدس الضباط الهتلية كانوا ينزلون الجنود 20 جندي 30 جندي بنماذج. والما يتبرع الجندي وينزل يشدون ويا الضباط، يخلون الجندي يهرب، يشدون ويا الضباط يخلونه في سبيل يهرب من الجيش العراقي. يا دخل داعش العراق. هاي الاحزاب كلهم في هتلية. والله هتلية هاي الاحزاب كلهم حرامية، كلكم حرامية الاحزاب. جايكم المهدي اسمه طبهاتكم وعلي اسمه طبهاتكم، بهاتكم من باب المهدي وعلي يسب على بهاتكم، كلكم احزاب هتلية ولا هتلية.